مرحبا بكم في حلقة جديدة من ملا كيدز. كيما كل نهار احد، ان شاء الله تكونوا الكل قدام تلفزكم على خاطر الحلقة باش تبدا tout de suite. كيفاش يا سيدي بن سيدك؟ فما بحذايا اليوم باش يجيو زوز بنات، واحدة اسمها مريم والاخرى اسمها ساره. تحبوا تشوفوهم؟ ساره باش تموت بالضحك. يجي وريهم الضحك، يجي. نبداو الحلقة بالضحك والابتسامه. عسلامة. عسلامة. شنو احوالكم؟ لاباس. لاباس. نعرف اللي انت اسمك مريم. اي. ونعرف اللي انت اسمك ساره. اي. تكونوا من بعضكم؟ لا لا. ما كومش خوات donc، ما كومش cousines، تقراو مع بعضكم؟ لا. مالا؟ تقابلنا في ال coulisses. وشنو هما les coulisses اللي تفرجوا فينا؟ شنو معناها coulisses؟ Coulisses وين اللي معناها الصغار اللي باش يتقابلوا كي بيكا يحضروا رواحهم مع الميكرو. حاضرين؟ حضرتوا؟ اي. كيفاه حضروكم للميكرو الكل؟ فهموني، احكيوا لهم. حطوا لنا les micros. اي. قالوا لنا ما تخافوش. وانتم كنتوا خايفين؟ لا، juste كنا فرحانين. شنو هو ال trac؟ شبيك تعمل هكا؟ هاي تو باش نتنفسوا مع بعضنا، نعملوا يوغا. ما فما حتى trac. اسمع، اعطيكم حاجة بنينه تشربوها. هاو هذا ديليسول كله فيتامينات، هاكا يقوي المناعه، بال fraise بنين. تفضلوا، هذا ديليسو من عند ديليس. عايش. بلوا ريقكم، كلوا حاجة بنينه، شوية énergie ونبداو حلقتنا. باهي، اجا اقعد هكا باش نشوفك بالكدا. مريم، شنو احوالك؟ لاباس. لا trac لا حتى شيء. باهي، قد عمرك؟ 10. 10 سنين. ها، وانت ساره؟ عمري 9 سنين. اي، وين تقرا؟ في نو قسم؟ مش في نو مكتب، في نو قسم؟ سيما. سيما، donc تقرا في مدرسه فرنسية. اي. باهي، وانت؟ 5 année. سنة 5 في مدرسه تونسية. وحكيتوا شوية مع بعضكم؟ اي. عندكم des points communs؟ Danse. اي، زوز تعملوا danse في المكتب ولا خارج المكتب؟ خارج. اما مش نفس l'équipe، انا urban dance وهي danse beauty. نحييهم الكل على خاطر فما plein d'écoles نتاع danse للكبار وللصغار. Donc باهي، و la danse، donc c'est la danse contemporaine. Donc شو اسمها danse contemporaine بالعربي؟ شتيح جديد جيل؟ لا، شتيح الجيل هذا يعني. شتيح الجيل كذا. كيفاش شتيح نتاع الجيل هذا؟ يا الهي، كيفاه؟ تورينا بعد شوية شتيح. اي، نشطوا بعد. OK، شنو نقطة تشابه اخرى؟ انا عندي سؤال ماذا حتى تلقاو نقطة تشابه. مغرومين ب les cadeaux؟ Oui. الزوزه ملا عندي des cadeaux نبدا بهم الحلقة. هذوما des cadeaux من عند جاسمان création de bijoux. Voilà، راه نشوفوا كان مغرومين زاده ب les accessoires. انا وانا. شوفي هذايا لماعه، تاج لماعه، وانت باغيت زاده. انت شنو كنت تقول؟ انا جبت لك un petit cadeau. واو، متابعين اوفياء الملا كيدز، برافو. اي، هو ce sont محليو traditionnel. واو، للريجيم ضربه ضربه. Merci. De rien. نحبوا تاع السكر وعلى ال traditionnel على الحلو. Merci beaucoup. باهي، شفت شنو عندك؟ شوف عاد عندك un petit cadeau، شوفوه. C'est trop joli. صحة. يا c'est ma couleur préférée. بالحق؟ شنو، rose واصفر؟ اي. اي. حتى انا rose و violet. انت assortie على لبستك انت. انت ça va، tu es dans les fluos، donc ça va. ما احلى ستيلاتكم. تلبسوا وحدكم ولا ماما مازلت؟ لا، انا وحدي، نلبس وحدي. Déjà هذه لبسه نتاع عيد ميلادي تاع. اي، وقتها عيد ميلادك؟ عيد ميلاد le 5 مارس. اي، استنى، لبستها قبل عيد ميلادك؟ لا، لبست، لا، لبستها عمناول في عيد ميلادي. رجعت نسخة حرقتها في ملاكيدز وبعد لبستها في عيد. لا، bien sûr تجي الفازة. راهو d'ailleurs فما برشا عباد يسخالوا كي يلبسوا لبسه كهو. راهو الحوايج يعاودوا يتلبسوا يا جماعه، يتخسلوا، يتنشروا، يتحدوا ولا يتطويوا ويعاودوا يتلبسوا حتى لين ما عادش يجيو قدنا. تاو الحوايج ياسر غلاو. ايا، مغرومين بال fashion وكل. اي. شنو مصور في مريولك انت؟ C'est un animé japonais. Animé، احكينا، مغرومه ب les animés؟ نقولوا animé ولا les animés؟ Les animés. Animé، شنو donc l'animé؟ فما animé Demon Slayer. اي. One Piece. اي، One Piece. ناروتو. اي، ناروتو، نعرف ناروتو. اي، انا génération القديمة. ناروتو، Goblin School. اي، بدات تصعب الحكاية. اي، donc عندنا مغرومين بال danse وبال animé. انا بالافلام. بالافلام، حتى انا مغرومه بالافلام. شنو فيلمك المفضل؟ اعطيني ثلاثة افلام مفضلة كان. باهي، عندك فما واحد La famille Madrigal. ياسر نحبوا انكانتو، ياسر نحبوا. بعد نحطوها الاغنية نتاع انكانتو. اي. فما زاد Wednesday. اي تعرف تشطحها الغناء؟ لا. With my hand, hand, hand over my hand. Voilà, la famille Adams encore. اي. وفما زاد شكون من ميساج. فما Baby Boss. يا اللي انا ما نعرفوش. لازم Baby Boss، Baby Boss هاي نحبوا حطينا افلام مغرومه زاده. اي. طيب باش تحكي عند اعطيني افلامك المفضلة، باش خلينا نحكي شوية سينما زاده. عندي Wednesday. اي، اللي هي donc اما دي تعرف la série ولا؟ اي، تفرجت فيها. مش نتاع كبار؟ لا ليه ليه، y a rien maîtresse en plus. Maîtresse. Maîtresse. باهي، نعاود نحطكم في الاطار هذا مالا kids. اليوم نهار احد، les maîtresses في ديارهم قاعدين لاهين بصغيراتهم، يحضروا لكم في الدروس ويحضروا في ال énergie نتاعهم pour attaquer la semaine. هوني cool بيكا، la tata بيكا، la madame بيكا، la maîtresse بيكا، la انيساتي بيكا، بيكا كها وعاملين هوني جو. Bon كيف. Bon كيف. Bon كيف. انتم زاده في دياركم خذوا ال goûter معانا وبعد نكملوا الحلقه، تمشيو تعملوا دروسكم. اما توا un petit moment de détente. كملنا افلامك باش نمشيو نبداو la détente justement. عندنا Wednesday mercredi. عندي هكا هو Wednesday. هكا هو في البرك. مغرومين باللعب زوز؟ Oui، اي. اول حاجة نعملها في ملعب. خويا ماما. خويا ماما، يلا 1 2 go 3 نسيتها. مريم وسارة موجودين قدام، تحديدا قدام la roue يمامة، خاطر باش نبداو نلعبوا forcément. La question est، السؤال هو شكون باش يدور la roue؟ Moi. كيف قررتوا زادت فهمتوا في les coulisses؟ لبستوا الميكرو قبل ما تقروا ولا الميكرو بعد؟ لا، الميكرو بعد ما قرروا. اي. باهي، حاضرين؟ 1 2 go. أوه يلا. عاود. يلا اقوى. تاخذ في l'élan زاده. يلا 1 2 جو. عاود مرة. عاود. X O O. لا قولي ايش قلت لك. شنو هي؟ اش قلت؟ ايش قلت؟ قولي ايش قلت؟ شنو هي؟ يلعبوا في DTP. انت مغرومه من احباء DTP. هي ما عرفتهاش. Donc هي تفهمك خاطر هي fan DTP. يجي واحدة من هوني واحدة من هوني. OK هكا مقابل شوي. نذكرك فيها انا اش قاعدة نعمل هوني. يجي من بعد هذايا شوية. Hop. شيخة على خاطر لعبة ال casque ياسر j'avais l'impression نلعب مع عباد في ندادي، ما نعرفش كان انا العمر ياسر صغير ولا هما تبارك الله ياسر فايقين. عارفها؟ Oui OK. تنجم تحل عينيك. تسمع فينا؟ حل عينيك، ماشي تسمع فينا. حاضرة؟ نبداو؟ هاي go. بومبي. قطوسة. بومبي. اغزر لها بالكدا فمها كيفاش تنطق. كلب. بومبي. بامبي. قصة. اي القصة شنو؟ قصة اللي حيوان هو. اي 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 حيوان. بومبي. بطة. بومبي. كوجينة؟ لا. القصة. القصة هي كيف هي غزيلة بامبي. اي ترى حاول ترى عملت بيانو غزيلة. كيف؟ ما نعرفش. تعزف البيانو. لا. هي حزينة شوية القصة الحقيقة. بامبي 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 بامبي. Bon هي c'était سارة هو. بومبي. نبدلوا ال casque. اوبا نبدلوا ال casque توا. انت هي طالعه. هاي البس casque ك، غمض عينيك باش نوريها هي. حاضره؟ C'est bon. افتحي يا وردة. هاي اغزر لها. 1 2 3 جو. بينوكيو. بينوكيو. واو برافو. انت تنطق بالكدا وهي تعرف القصة هذول نتاع. حفظتها. دقيقة بركة نختاروا قصة اخرى. غمض عيوناتك ولا لا؟ لا، خالي خالي خاطر donc هذوما c'est bon، اما هكا باش تولي تلقاهم في ساعة. اي OK. وايوا باش تطيح زيادة يا بومبك. هاي. Le chat botté. اغزري لها لفمها بالكدا. Le chat botté. اقسم هلا هي فوق ثلاثة كلمات. زو. Le chat. Les trois cochons ou ça؟ Non. Le chat. قطوسة. قطوسة والفار؟ لا، بالفرنسي قولها. هي conte بالفرنسي مش بالعربي. Le chat. Le chat botté. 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 فما فيلم. Le chat il caresse l'humain. Certainement dans le conte أما. Le chat botté. Le chat caresse. Non. Le chat صحيحة. Le chat. Deux. زوز قطاطس. لا لا. Le chat صحيحة. Botte botte. Botte. Bosse. Botte. T. Bosse. Botte. T. Bosse. Bosse. T. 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 Botté. Botté. Le chat botté. Ah, le chat botté. Bravo, le chat botté. وانتم مغرومين بالافلام، فما تو le chat botté تفرجتوا فيه؟ فيلم تنجموا تفرجوا فيه. Botté. اي هذايا فيلم. Botté نعرفوا. وفما la beauté هو الزين كيما انتم الزوز. نزيدوا ولا نتعداو bricolage؟ نزيدوا. نزيدوا؟ باهي انت donc. Et après on passe au bricolage. OK. دقيقة بركة، مرحبا باقي مغمضة عينيه. Alors يظهر لي هذوما الكل اش قولك نعملوا توا؟ هذا باهية. ما تغزرش دقيقة. ملا شتيح هذا عندي اليوم شيخة. يلا حاضرين؟ وباش تشطح انت، بعد انت باش تشطح، OK؟ تسمع فيا؟ توجعت. Blanche-Neige et les sept nains. اقسم هي لها، قولها قدام من كلمة وكل بي. Blanche. Blanche. اي. Neige. Neige. اي. Blanche Neige. Et. Hein? Les. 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 Hein? Les. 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 صحيحة Blanche Neige et les. La Blanche Neige et. أنا نسكت خاطر نغلط فيك. عاود لها. Blanche Neige et les. Blanche Neige et les sept nains. Et sept nains. كملها كاملة. Blanche Neige et sept nains. Les sept nains. Blanche Neige et les sept nains. Blanche Neige et sept nains. Les et les sept nains. Et sept nains. Les et les مش les. C'est un déterminant. Ah oui, un déterminant. Aniceti, ça raccole. C'est un déterminant. Oui, c'est logique. Blanche Neige et les sept nains. Bravo. Juste نسيت les sept nains. نحبك تقول les. كان طرح سخون برشا الحقيقة. Oui. نتنفسوا شوية؟ اي. نتلاقاو وين؟ Bricolage. يلا. والله هذوما قداش يعرفوا. Bricolage. شكون مغروم هوني bricolage؟ انا. اسمع اليوم la vérité مانيش نعملوا برشا bricolage، باش نعملوا surtout peinture. OK؟ باش نصنعوا مزهرية. Vase. مزهرية بالعربي، vase بالفرنسي، vase en anglais، voilà. Bien sûr احنا هوني حاطين de fausses fleurs، اما انتوما في الدار تنجموا تحطوا فيه ماء وتحطوا ازهاركم. Ça peut même être une belle idée cadeau. على خاطر علاش؟ خاطر باش ناخذوا les bocaux هذوما اللي نتخيل ما فماش شكون في داره ما عندوش منه. كان فيه زيتون، كان فيه طماطم، كان فيه مالح. نحيو الترشي. فما شكون مغروم بالماكله هوني؟ لا اي. وانا معاملة عليك في كوجينه انت؟ انا اي مقديه. مش مقديه زاده. اش معناتها مقديه؟ يعني نطيب صنف. صنفه ومقديه باش نشوف في الكوجينه بقى. انا نعاون طيب برشا كل يوم في الكوجينه. كل يوم في الكوجينه. اي ما باش تعاوني هوني في ساعات كل يوم برتاح وانت نطيب الفطور. ملا انا تاني باش نرتاح. قيموني بعد ما يطيب الفطور. نعمل عليكم زوزه على شرط الماعون بعد يتغسل. لا انا OK ما نقدش. علي ما تقدش. لا المجدي يبدا من تنظيف كوجين طول التطيب والغسيل الماعون. لا انا عليه نطيب في التطيب. كل واحد والحدود نتاعو ما يسالش. غسيل الماعون لا. و les sucettes مغرومين بيهم ولا لا؟ اي. هاو des petits pops. ما عندكم plusieurs parfums. تنعطيك منها. هذا شنو؟ مش الشيخ. لا خلاها هي صغيرة. plan voilà هي صغيرة. بالكم نسيت الاعمار، انت قلت لي عمرك 9 سنين. 9 سنين وانت 10 سنين. voilà باهي. alors البنات donc باش نعملوا مزهريه. عندنا le bocal هذايا الفارغ نظفناه غسلناه ريحته بينا اموره مريقله، وباش ناخذوا اكريليك ماناش نحطوا فيه ماء comme ça يشيح فيسع، وباش نزينوا كيما نحبوا. انا هوني خذيت acrylique vert، acrylique اخضر. خذيت سكوتش هذا، عرفتوا هذا سكوتش كلي double face. لا هذا مش double face، هذا كلي حتى في الدهينه فما منه اكبر، حتى باش يدهنوا لي احنا يعني كي دهنا هوني نحطوا هكا باش نجم تخلي اخضر وبعد ازرق. voilà باش بعد ما تدهن يبدا حتى كان جاي ça déborde عليه كي تنحيه يبدا خطك مستوي وما la peinture ما جاتش عليه. voilà donc تنجموا تعملوا حتى في التابلويت نستعملوه باش مثلا كان وقت تحب تبدل bleu ولا حاجة تحط باش تقعد بلاصة بيضاء وتعمل على voilà. donc تنجم تعمل هكا، تنجم تعمل شطر بشطر كيما يساعدكم، تعملوا le design اللي تحبوا عليه وتدهنوا هوني les palettes نتاعكم باش تحطوا la peinture اللي تحبوا عليها. فما الوان وريقلوا اموركم. OK شنو لونك المفضل؟ انا قبيلة استنى نتذكر، اصفر و rose. اصفر و rose و orangé. كيف الحب ولا هذا؟ وانت؟ violet. Rose. اي. و bleu ciel. اي. mais لازمني نعطيك violet. Le bricolage c'était très sympa على خاطر قداش ياسر تعجبني كي فما un exercice وكل وحده فيهم elle customise à sa manière. باش نعملوا هكا. انت هكا تحب تعملوا juste يعني خطوط من هنا موف بعد نخطط. D'accord. اي حتى انا نحب نعمل كيف نحب. راه نعطيوها شوية سكوتش تحط هي زيادة. ها باش نحط لكم هوني سكوتش. انا ما نعرفش بيكا كيف نحط. ماني باش نعاونك. Voilà هو كي الفاسمه. انت كيفاش تحب تعمل donc؟ هكا باش كي نحط une autre couleur. Alors تحب نعمل لك la partie كاملة معناتها تاك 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 تاك؟ لا لا juste كان من هوني. كان من هوني. OK راشد لي le pot شوية هكا معناتها. اي Voilà. Une autre. Tout de suite. هذه الشيره الاولى. تفضل. الشيره الثانية. Voilà تفضلي. غادي اليمين الاخرى. اي نحب منها. غادي اليمين وهنا اليسار. منظمين متفاهمين كيما في الغو كيما في كل شيء. تعملوا bricolage وحدكم في الدار؟ انا اي حتى لو كانت تبدا حاجات ما فماش نصنعهم وحدي وبعد نعمل بهم ال bricolage. صحيتكم. باهي l'exercice هكا واضح، اما هما مثلا انا j'ai peint à l'horizontale، هما طول à la verticale، معناتها عارفين شنو يحبوا يعملوا، الوانهم معناتها قعدوا fidèles aux couleurs اللي يحبوهم ولونوا كيما يحبوا. و le bricolage ما نعرفش كان شلقتوا احنا le vase نتاعهم اليوم ما ريتوش، على خاطر حتى الاخر لحظة معناتها وين نعمل في البورتري توا مازال يعمل في ال bricolage راهو. باهي فماش غنية نجم نحطوها ونغنيوها مع بعضنا؟ كيما تحب. انتوما قولوا لي انا مازلت نعمل. شبيك تعبت؟ يدك خاطر تمسخت. Je pense يعني فماش غنية؟ أنا فما حاجة نحبها ما نعرفش كان تحبها. أنا احنا هوني باش نتعرفوا أكثر على بعضنا. Lady in Sax. شو اسمها؟ Lady in Sax. على شنو تحكي؟ لا هي واحدة تغني juste بآلة أخرى يعني مش بيانو مش حاجة. تعجبني الغنية أكثر واحدة تعجبني For You. ترى تحطوا لنا For You، عندنا For You يا جماعة. تقراو anglais في المكتب؟ انا اي، اما مش برشا احنا، بخاطر احنا émission donc ما نقراوش برشا حاجات. انا privé. اكثر. d'accord، وانتم anglais؟ ايه، نحن privé نقرا anglais، arabe. بيقول لي حاجة en anglais. حتى نعرف بالالمان. بالالمان؟ oui. بيقول لي حاجة بالعربي، بعد تقولي لي بالفرنسي، بعد تقولي بال anglais، بعد بالالمان. باهي، مثلا عسلام، لا. عسلام. صباح الخير. صباح الخير. صباح الخير، bonjour. Good morning. بالالمان guten Morgen. Guten Morgen. Guten Morgen. كيفاش نقولوا dimanche بالالمان، نهار الاحد؟ لا لا. ما فماش نهار الاحد. لا. ما عندهمش الالمان يخدموا ديما. لا، نهار اثنين هم ما يخدموش. اه d'accord. باي. نسخة الاحد نحاول، tellement خدامه، تبارك الله عليك، عقبه لينا. نعرف نحكي، نعرف نحسب espagnol. يحسب لنا. اما هاني جايتك سارة. ال6، حتى ال6 في نعرف juste حتى ال 6. هاي يحسب لي، تعملي في suspense، احسب. Ein، zwei، drei، vier، fünf، sechs. واو، وانتي؟ مش لازم المان، معناتها juste نسال فيك. اللي اما espagnol ما نعرف كي نقول buongiorno، come stai، bene. italien عاد هذا، ال espagnol يقولوا hola، qué tal. ما نعرف نحسب بال espagnol. Uno، due، tre، quattro، cinque، sei، sette، otto، dieci. هذا italien باقي. تغلط. ما نجمش نعاونك خاطر نعرفش نحكي ال espagnol، نعرف نحكي italien، donc ال espagnol. نعرف نحسب زيد بال espagnol. بالتركي عندنا تبارك الله هوني مدرسة لغة. اما مش برشا. اعطينا تركي ترى. الأكثرية خويا. هاي اعطيني. جوج، iki، üç. نعرف نحكي شوية كوري. كوري، هاي. أي، 안녕하세요، 습니다، 네، 아니요. وشنو معناها؟ شو 안녕하세요 معناها bonjour. 아니요 معناها كيما نقولوا علوش. bonsoir. لا، و 습니다 لا، و 네 معناها oui. سامحني، وذوما donc تبارك الله عليكم، d'abord bravo البنات، اما ذا الكل منين تعلمتوه donc؟ من الافلام. application على الانترنت، صبها تعلم كل شيء، ال alphabet، العداد، الكلام، حاجات كيما عادي يعني تاع توانس عادية. والله c'est bien، هاو des applications محلاهم، تعلموا منهم حاجات sur ما فيهمش حاجات خايبة juste. اي، tant mieux، c'est bien ça. ونعرف زاد نقول عايشك. راه قولهم لي. Danke، عايشك. عندنا المخرجة زادة تحكي تركي، قاعدة تحكي معايا بالتركي. انت ال peinture اللي على صوابعك اكثر من فازك. اسمع، تو نقترح عليك حاجه، ما عادش تهزها في يديك، خليها هوني وادهن، فهمت؟ la deuxième couche باش تبدالك، وعملها خشينه باش هكاك tu peux même faire des touches، عرفت؟ كلي تاك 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 تاك. هكا نعرف. قالت لي نعملوا danse contemporaine. شنو هي danse contemporaine؟ شتيح نتاع génération هذه، يا الهي، موسيقى. يجي وريني les vases نتاعكم ترى، بربي شوفوا بالحق jusqu'au bout، اما نشوفوا محلاهم. هما les vases ما كملوش، اما قاعدين يخدموا، مازالوا en coulisses. نعطيكم كادوات le temps يشيحوا فازاتكم. الكادوات اذا نحلكم انا تمسخوهم. Alors عندكم هوني تلوين، نجموا حتى تلوين نتلونوا بال gouache بعد كان تحبوا. ميرسي. يجيو شوفوا الداخل فما عندنا ناعوره و petits pops و ballon Florida. يقول قايل شنو هو؟ اما انتم متابعين اوفياء عاد. Donc عندكم des sucettes، عندكم هوني chewing-gum Florida. ميرسي j'aime. فما ناعوره، فما plein de trucs بنين حاسيلو، فما هذوما. ميرسي بيكا. نكملوا كادويتنا، ننظموا شوية الدنيا، نستناهم يشيحوا ونتلاقاو في ال lecture. lecture، مطالعه. lecture. هذايا ليك تنسكرهولك. mais très بيكا. هاوكا توا جينا الفوضى اللي عملناها غاديكا الكل، هوني باش نرتاحوا، باش respirer. Voilà، on inspire، on expire، باش ناخذوا un petit goûter، باش نقراو قصه، باش نتعلموا منها عبره. تنقول لكم علاش نبداو بال goûter ساعة اول حاجه. Alors عندي هذايا الحليب demi-écrémé نتاع Délice. علاش؟ على خاطر لازمنا نقويو المناعة نتاعنا، n'est-ce pas؟ باهي. الحليب نتاع Délice نتاعنا سخناه وباش نحطوا فيه اوبا. اوبا. Donc اوبا هو le chocolat à boire riche en cacao و riche زاده en vitamines. Encore une fois نحكيو على المناعه. باهي، فيه ال vitamine A، B2، B9 و vitamine C. راكم اكثر فيتامين تعرفوها ال vitamine C. اي. بالكم فما des vitamines اخرين. اي. باهي، donc شكون قال لي المغرفه ال rose؟ انا. Voilà، donc المغرفه ال rose ليك انت. Voilà، نبدا نحرك، خلينا نحط خلينا pendant ce temps هذا بعثتولك اوبا مادموزيل. ميرسي. صحة. شوفوا عاد شنو فيه ساعة قبل، هذا انت. Voilà. Voilà، هنا pendant ce temps نتلهي بال ميرسي. رزين شوي. رزين خاطر فيه كادوات. عندكم هذاك le sac de goûter، sac isotherme، panier pardon isotherme، وفي وسطو حاجات. اجا نعاود. فما كيس et un petit journal. تفضلي. Merci. C'est un mug. هذاك ال mug باش تعمل فيه chocolat chaud نتاعك وتتفرشي ملاكيت. هكا يوليو عندنا حاجة تبع الملاكيت، حاجة ما بيناتنا. Souvenir. Voilà. Donc المطالعة c'était très sympa. العدل يحكيو على justice، قراو هما. Alors القصة نتاعنا توا قيد قصة لازمنا نطالعوا، انتم مازال لازم في داركم تطالعوا وحدكم ولا فما شكون يعاونكم باللغة العربية ولا باللغة الفرنسية. Donc القصص الكل، الاعمار الكل، باللغات الزوز تنجموا تلقاوهم donc sur le site yamamagroup.com والا عند اقرب مكتب يجي عندكم في الدار، في المكتب للخدمة نتاع بابا وماما اللي هو بي. في ملاكيدز في ال saison هذا ولينا كل مرة نختاروا قصة تتمحور على حاجة. المحور نتاع اليوم هو la justice. شنو la justice؟ العدل. العدل، شنو هو العدل؟ يعني مثلا كي يبدا باهي تعرفش كيفاش نقراو شوية قصتنا، certainement باش تلقاو situation في وسط القصة. Alors القصة نتاع اليوم كيما العادة donc جينا من عند دار يمامه لنشر الكتاب من la collection Lumière de la sagesse، والقصه ال titre نتاعها Le lion juste. Le lion juste، شو معناها juste؟ العدالة. معناتها قد عادل. باهي في ال collection هذا فما 12 titres، احنا هذا le cinquième. يلا بينا. وما حلاهم les images وما زينهم les photos، وهاكا texte صغيرة مش برشا texte تنجموا تقراو بشوية بشوية. حاضرين؟ On raconte que dans une forêt vit un lion qui aime tous les animaux et les protège. إلى حد الآن مفهوم؟ باهي. Un jour, n'ayant pas envie de chasser, le lion se rend au village voisin. Un gentil boucher lui offre de la viande fraîche. باهي. Donc قال لك في forêt، شو اسمها ال forêt بالعربي؟ الغابة. Exactement. في غابة فما سيد يحب الحيوانات الكل ومحافظ عليهم، OK؟ باهي، فما نهار ما عينوش باش يمشي يصطاد السيد هذايا، يا اخي ما عينوش، فما ايامات يقوم الانسان والحيوان زاده ما عينوش. مشي le village اللي بجنب. شو اسمه ال village بالعربي؟ village المدينة. القرية اللي بجنب. la ville هي المدينة و le village هو القرية هي le village. مشي للقرية اللي بجنب، مشي للجزار يحب يعطيه اللحم فريشك. OK. Tout content, notre lion retourne chez lui pour se régaler de cette viande appétissante. فرحان ميت بالسعادة مشى لدويرته باش ياكل كل اللحم الطازج البنين الفريشك. شوفوا السيد كي ياكل ça va اللحم، مش كي يقرص اللحم، ياكل اللحم. صحة وفرحة. Juste à ce moment, un loup passant par là voit le grand festin devant le lion. Quelle viande juteuse, pense-t-il. J'en ai l'eau à la bouche. Il se cache vite derrière un rocher et attend. هو هكاكا قاعد ي déguste اللحم تاعو. يتعدى سي الذيب. كالذيب ماكرون كالعادة. خزار قال ملا اللحم فرشكي شهي. طاجز. تعرفوا l'expression j'en ai l'eau à la bouche؟ معناتها يقولوا بالفرنسي j'en ai l'eau à la bouche كيما تاكل صوابعك ورا حاجة تشهي. OK؟ Très délicieux. Très délicieuse، احنا نقولوا délicieux كهورا هذيك فازة، اما نقولوا délicieux ولا très bon. OK؟ مشى تخبى ورا الحجرة وقعد يستنى. Soudain. تحب كمل تقرا؟ Vas-y. Soudain, le loup voit un chien se diriger vers le roi de la forêt. Ouais. Sire le roi, je suis fatigué, je n'ai pas la force d'aller chasser. J'ai faim, puis je te demandais de m'offrir un de tes morceaux de viande. باهي. فجأة قال لك الذيب شاف كلب متعدي. لا، c'est pas un chien. الذيب شاف كلب متجه للصيد. يا اخي قال له سيدي sire le roi، انا تعب وما عنديش حتى قوة باش نمشي نصطاد، بيهم الكل فاشلين الجموع ناقصين مناعة، جيعان على الاخر، نجم نطلب منك تهدي لي شوية قطعه من اللحم اللي تاكل فيها؟ اي à toi. Le bon roi, généreux comme d'habitude, donne un morceau de viande au pauvre chien. Merci mon roi, tu es le roi le plus généreux du monde. Voilà, donc السيد قلبه كبير وطيب، عمل هكا عطى اللحم للكلب. الكلب فرح على قال له عايشك سيدي الملك، باقي كيما عادتك طيب القلب وكريم. باهي؟ اي نزيدوهم هذوما زوز وكاها. D'accord. نقرا وحدهم. Le loup est étonné par tout ce qu'il vient de voir. Après le départ du chien, arrive un aigle et demande à manger au lion. هكا الذيب بهت، قال ما الحكاية اللي شافوا الكل. Voilà, étonné باهت. بعد ما مشى الكلب جا النسر. النسر جا وطلب زاده من السيد كان ينجم ياكل من اللحم. هاي. Celui-ci lui donne un morceau de sa viande. Le loup qui assiste à la scène est de plus en plus surpris par la générosité du lion. Il écarquille les yeux et reste bouche bée. قعد كذيب يتفرج، تعدى الكلب جا النسر والسيد قاعد يعطي، قعد باهت هكا عينيه محلولين، فمه محلول باهت في الطيبة هذه الكل نتاع السيد. باهي احنا مانيش نكملوا القصة، باش نكملوها وحدنا bien sûr، انتم باش تقراوها وحدكم في الديار، في دياركم. Donc bon ما نعرفش شنو la situation نتاع العدل، mais احنا قرينا في اول قصة فهمنا اللي السيد ياسر رادد باله على الحيوانات اللي في الغابة نتاعو. قولي. العدل هو مثلا تعطي كي عطاه هو لل chien يلزم يعطي للناس. هذا صحيح. كمل القصة باش تعرف شنو صار، علاش la situation هذيا نتاع la justice اللي موجودة في القصة هذيا. احنا باش نكملوا قصتنا ونتلاقاو انتم معنا في الكوجينه، ما يتقالت لنا مقديه بيعرفوا يطيبوا ويعاونوا، ها باش نشوفوا، تابعونا à tout de suite. اي كملوا.